فضفضت لي عن سوالي فمها اللي كدرتها، والحزن مثل الحسن لا مر لازم ينوقف له. جت تفلسف طفلة أمك يا جهة من فلسفتها، كملت 20 عام ولا تزال اليوم طفلة، يشبع الخلخال والسلسال جايع برقبتها، خيزران اللينها بين انتباه وبين غفلة. ودي يدري لا مشت بشعور الأرض اللي تحتها، وانت ثنت قلت وين اللي يقول ان الترف له. آه لولا خصرها قلت اسرفوا في تغذيتها، مفقرة بين النعيم ولا يبي من ينتصف له. حاجة تطري عليها جايبتها، نسمة ما تعترف بالباب والحارس وقفله. قلت وش ذا اللي خفق بين الضلوع من أولتها، قبل أقول الضيف جاء كثرة فتح كل الغرف له. يوم قدمته لها ليلة سرت بي سلهمتها، قالت اتشرف بقلبك يا فتى، قلت الشرف له. وطرت ماسر بالحمام اللي طلع من حنجرتها، ساعتين وهي تسوق الرمش وابصم واعترف له. تجد الانفاسي ولا حست دفاها كسرتها، واطلقتها للهبوب بكل طيش تنجرف له، لين باخر طيشها قصيت اظافر شيطنتها. لا تشح بكيدها اللي كيدها بنادم ضعف له. نسنست عصرية الجمعة وهي تقرأ بختها، بين جمع من العذارة كل شيء منكشف له. كل ما جن يمشط شرطانها اللي تعبتها، سمعوها من قصايد خلها آخر من عرف له. ولدت الحلم من تدور له وتنشد منظرتها، لدت البرواز نسود دمعها يا ما ذرف له. لدت توصي مكاتيب قبل ما زرفتها، ضمنتها الغالية دمعة وداع وعطر حفلة. قلت راضيها وجيت وجات والدنيا ملتها، والغزل دار ولقى المشتاق مشتاق يعزف له. كل ما زودت وردية السوالي فخجلتها، وكل ما زاد الحياة قلت الحلو وش ينكسف له. قالت أمي تفتكرني طفلة وتظلم بختها، صح أنا ماني بطفلة.